تحطمت طائرة ركاب قرب العاصمة الباكستانية إسلام آباد هذا الجمعة وسط أحوال جوية سيئة. الطائرة تابعة لمؤسسة طيران بهوجة الخاصة وكانت تقوم برحلة من كراتشي باتجاه العاصمة وسقطت على مشارف مطار إسلام آباد. مديرية المطار أكدت وجود 127 راكبا على متنها. وتعتبر حوادث تحطم الطائرة نادرة نسبيا في باكستان، حيث تعتبر الطائرة الطريقة الأكثر فاعلية للتنقل بين المدن. وفي شهر تموز يوليو لعام 2010 تحطمت طائرة ركاب من طراز إيرباص تابعة لشركة إيربلو الجوية الخاصة بعد اصطدامها بجبال مطلة على إسلام آباد عند هبوطها بعد رحلة من كراتشي.